السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي، مرحبا بكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم حبوباتي؟ أموركم هانية؟ كلشي بخير وعلى خير؟ نتمنى تكونوا على خير إن شاء الله يا ربي. اليوم حبيت نتكلم لكم على فوائد ديال المساخن أو راس الحانوت ولاش كيليقوا، وبغيت نعطيكم حتى المكونات يعني اللي كنحتاجو في هاد المساخن هادو. قبل ما نبدا كنتمنى انكم تخليو لي لايك الا عجبكم الفيديو او ديسلايك الا ما عجبكم في الفيديو. بالنسبه للمشتركين الجدد يخليو لي اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. قبل ما نقول لكم هاد المكونات اللي غنحتاجو في هاد المساخن هادو، حبيت نتكلم لكم على الفوائد ديال هاد المساخن هادو، اللي هما فوائد كتيره بزاف بزاف. بالنسبه لهاد المساخن هادو شكون كيحتاجهم؟ يعني بالنسبه للمراه اللي بغات تحمل وعندها يعني صعوبه في الحمل ديالها، عندها بروده في الرحم، كتكون عندها صعوبه في الحمل، يعني دير هاد المساخن هادو راهم مزيانين بزاف. لكن قبل ما دير هاد المساخن ضروري انها تلتجئ للطبيب، يعني تمشي تفحص راسها وتدير التحاليل ديالها، المهم حتى تعرف اشنو المشكل اللي عندها بالضبط. لما كان عندها حتى شي مشكل يعني تعرف راسها راه غير من البرودة الناتجة على هاد الصعوبة في الحمل. وبالنسبة يعني حتى المرأة اللي من بعد الولادة في النفاس ديالها، يعني باش ما تجمعش البرد في داك النفاس ديالها تستعمل هاد المساخن هادو اللي هما مزيانين ليها والوالدة ديالها، والمهم مزيانين ليها بزاف. حاجه اخرى بالنسبه لهاد المساخن هادو، حتى البنت او المراه اللي كتبغي انها تغلاض و... وما كتغلاضش، يعني كدير اي وصفه اي حاجه راه وما ما كتغلاضش، ما كتزادش في الوزن، ما حتى شي حاجه، تعرف راسها باللي عندها البروده في العظم ديالها، او لا يعني كامله عندها البروده هي اللي ما خلاتهاش انها تخلي لها داك الهرمون ديال انها تزيد في الوزن. يعني كييبسها كما تنقولوا حنا بالمغربيه الدارجه، كتكون يابسه، ما كتغلاضش. يعني ضروري خصها دير هاد المساخن هادو اللي هما غادي يسخنوا ليها الجسم ديالها، الذات ديالها، العظام ديالها. غير هي خصها تعرف هاد المكونات اللي غادي نحط، يعني تاخذ هاد المكونات بالضبط وت... وتستعملهم. لا بالنسبة لا للمرأة ولا للرجل، راه حتى الرجل هكا كيكون يعني جامع البرودة تا هو يقدر ياكل هاد المساخن هادو. والبنت اولا المرأة مناش كتجمع البرودة غير من داك كثرة الدوش، اولا يعني كتخلي شعرها عريان من بعد الدوش، ما كتلبسش مزيان حوايجها ديما عريانة. هاد الحوايج هادو كيديو ان الانسان كتدخلو البرودة، والانسان باش يعرف راسو راه عنده البرودة كيحس ديما بالحرارة ديالو مرتفعة، يعني سواء في البرد او لا في الصيف كيحس براسو عنده البروده، عنده التغزاز في العظام ديالو. هاد الحوايج هادو يعني يعرف بلي راه عنده البرد ويستعمل هاد المساخن هادو. غير هو خصهم يعني تاخديهم على يدك وتصاوبيهم وتطحنيهم، ماشي تمشي عند العطار او العشاب، حيت بزاف ديال النساء كيديروا هاد القضيه هادي، كتمشي كتقولك غناخد المساخن باش نديرهم في الرفيسه ولا مع الدجاج البلدي، كتمشي كتاخدهم مطحونين. لا اختي راه ما خصكش تاخديهم مطحونين، لانك ما غاديش تعرفي اشنو فيهم بالضبط، واش قدام واش جداد واش نيت هذوك العشوب بالضبط، لان العطار غير كياخد حتى هو راه ما فهمتي الحاجه مطحونه حتى هو غير كياخدها كيقولوا له راه هي هذه كيجيبها. اما الا خديتي الحاجه كل عشبه بوحدها وعرفتي شنو خديتي، ماشي بحال. دابا غادي نبدا لكم بالمكونات الضروريه لهاد المساخن هادو، تبعوا معايا اخواتي في الله. يعني كلشي غادي تاخدوه هو يعني شوب، ماشي غادي تاخدوه مطحون. غادي تاخدو سكينجبير اللي هو ناخدو عرق كما قلت لكم ماشي مطحون. غادي تحتاجوا خرقوم البلدي ماشي الزعفران، يعني الخرقوم بردي حتى هو غتاخدوه عرق. غنحتاجوا عفوا الكوزه، غنحتاجوا الخدنجال
وغادي ناخدو الكوزه الصحراويه. راه قلت لكم الكوزه في الاول اللي هي العاديه كتكون الحجم ديالها كبير، والكوزه الصحراويه كيكون الحجم ديالها صغير. معايا الله يخليكم. وغادي تحتاجوا نوار الكرموس، غادي تحتاجوا البسيبيسه، غادي تحتاجوا القعقله، لسان الطير، كيكون يابس حتى هو، البزار الابيض ماشي الاسود، غتقول لي عطيني البزار الابيض. غادي ناخدو قرنفل، غادي ناخدو عويدات ديال القرفه، وغناخدو ورقه سيدنا موسى، غادي ناخدو القزامه، غناخدو اليازير، غنحتاجو الورد يابس، غادي نحتاجو الكمون البلدي، غادي نحتاجو الصانوج عفوا، غنحتاجو الكرويه، غنحتاجو للنافع، غادي نحتاجو السانوج، غادي نحتاجو الودن الحلوف. هاد ودن الحلوف هادي راها عشبة ماشي ودن الحلوف، لكنها عشبة اسمها ودن الحلوف. غنحتاجو السانوج، عفوا حبة البركة، السانوج حتى هو غنحتاجوه. غادي نحتاجو الزنجلان، وغادي نحتاجو القزبور يابس، غادي نحتاجو الحلبة البلدية. هادو البنات هما المكونات الحقيقيين ديال المساخن او راس الحانوت. هادو هما المساخن اللي قلت لكم الحقيقيين. غتاخدوهم البنات وغادي تنشروهم في الشمس حتى يسخنوا مزيان مزيان، وغتبقاو كل مره يعني تقلبوهم. قبل عفوا ما ديرهم في الشمس غادي تنقيوهم مزيان، يعني من الزبل من حجار من اي حاجه من اي حاجه حشاكم. ومن بعد غادي تفرشوا ليهم يعني شي زويف، وغادي تنشروهم منهم للشمس، وغادي تبقاو تقلبوهم بحال هكا مره مره، تقلبوهم باش تدخل معاهم ديك الشميسه مزيان مزيان. من بعد غادي تشدوهم وغادي تطحنوهم، يعني غادي تطحنوهم مزيان مزيان حتى يوليو غبره. وديك الساعات الا عندكم الامكانيات يعني تاخدوا دجاج بلدي، غادي تاخدوا دجاج بلدي وغادي تغسلوه مزيان. من بعد غتشدوا هاد المكونات ديال هاد المساخن، وغادي ديروا مثلا دجاج بلدي غديروا من فيه شي 3 المعالق بحال هكاك، وغادي تشرملوه، يعني غتشرملوه هذاك الدجاج بهاد المساخن فقط، ما غتزيدوا حتى شي حاجه الا مليحه، يعني شويه ديال الملحه صافي. وغادي تخليوه يطيب مزيان مزيان وتخلو فيه البلول. وهاد ديك الساعه ترميو عليه شويه ديال العدس، غادي تلحو عليه العدس وتخليوه يطيب. من بعد وتاكلوا داك الدجاج ديالكم بلدي، وغادي تشربوا هادوك داك العدس، يعني ماشي تاكلوا داكشي بالخبز الدجاج فقط غتاكليه بالخبز، لكن ديك البليله ديال العدس اللي غتبقى غادي تشربيها وتمشي تخشي في بلاصتك، يعني ما يضربكش البرد بتاتا. لبسي مزيان، لبسي السروال ديالك، لبسي تقاشرك ونعسي حتى الصباح. هاد العمليه هادي غادي ديريها مده 3 ايام، وراه غادي تلاحظي الفرق. ما عندكش الدجاج بلدي عندك العسل الحر. بالنسبه للناس اللي كيطيح لهم الطونسيو، لان المساخن كيطيحوا شويه طونسيو، غادي يديروا العسل الحر. الا عندهم العسل الحر غادي يديروا فيه مثلا نصف قريعه، ولا مثلا كاس ديال حجم ديال اتاي صغير. الا عندكم ديال العسل غادي تخلطوا فيه 3 المعالق ديال هاد المساخن هادو، تخلطوه مزيان وتخليوه يعني نهار كامل حتى يطلقوا في بعضياتهم. وديك الساعات يمكن لك تاخدي معلقه وتدخلي الفراش ديالك وتنعسي. حاجه اخرى حتى حرتوكه، يعني ديك حرتوكه اللي كتكون في حوته كتباع، هي كتليق للبرد بزاف. يمكن لك اختي انك تشديها يعني تصاوبيها وتقاديها وتخلطي مع هاد المساخن هادو وتخليهم يطيبوا وتاكليها، وتبقى داك البلول تاعي ديك البليله ديالها وتشربيها وتغطي مزيان وتنعسي. هاد المساخن هادو البنات راهم مزيانين بزاف، غير استعملوهم وان شاء الله ما تخاف منهم من حتى شي حاجه. راه والدينا والناس ديال زمان كانوا كيستعملوا هاد المساخن هادو.
والله يسر لكل واحد. كنتمنى انكم انني نكون فدتكم، وشكرا لكم بزاف.